بخير كلكم وبصحة وبسعادة دايما بإذن الله. النهارده بقى ان شاء الله كده هنعمل مع بعض كده طريقتنا في الفول الجميل بتاعنا دوت زي ما انتم شايفين. هعمله بقى علشان دخلت رمضان علينا كده، كل سنة وانتم طيبين، خلاص كلها ايام وندخل على الشهر الكريم. هنعمل مع بعض الفول وازاي نفرزه كده مع بعض في الفريزر كده، نطلع كل يوم كيس نعمله للفطار للسحور. ينفع معانا في اي وجبة كده حلوة وغير رمضان كمان. انا عندي الفول دوت كنت اشتريت كيلو فول كده ب20 جنيه، وبدأت ان انا اقابله يوم بحاله كده 12 ساعة واكتر، لغاية ما بقت الفولة معايا حلوة كده. وبدأت ان انا حطيت عليه مية نظيفة كده وبدأت احطه على النار. طبعا عشان اخليه كده باللون الحلو اللي انتوا بتشوفوه زي بتاع بره، كان لازم اعمله بالطريقة ديت. قطعت طماطمتين زي ما انتوا شايفين، ومعايا شوية عدس اصفر كده. هو ده السر بتاعنا في الفول الجميل بتاعنا. بدأت ان انا انزل كده يا حبايبي بالطماطم بتاعتي والعدس بتاعنا كده، واديله تقليبه واسيبه كده على النار لغايه ما يستوي براحته خالص. انا بسيب الفول بتاعي بقى على نار هاديه جدا واغطي عليه. مش شرط على فكره ان انتي تحطيه في الفواله، هو ممكن تعمليه في اي حله كده زي ما انت شايفه، وبيستوي ويبقى زي العجينه في ايدك. بصوا حاجه جميله كده. وهنعمل كمان مع بعض الطعمية البيت الجميلة بتاعتنا، أحسن طبعا من بره وأوفر، وحاجة كده في البيت جميلة كده تستخدميها في وقت ما تكوني عايزة تاكلي طعمية، بتطلعيها من الفريزر تفك وتقومي عاملاها على طول في الزيت. يلا بينا كده نشوف مع بعض هنعمل ايه في الفول بتاعنا الجميل. بسم الله ما شاء الله يا جماعة. والله ده بصوا انا جايبه النص كيلو فول دوت، وسبته برضو يوم او يومين في مية لغاية ما بقى بالشكل ده. معايا هنا بصلتين، ومعايا نص راس توم كده زي ما انتوا شايفين، ومعايا كزبرة على شبت. وهنحتاج مع بعض الخلاط بتاعنا، مش هنحتاج اي حاجة غير الخلاط. هناخد بقى شوية شوية كده نضيف مع بعض الحاجة كده زي ما انتوا شايفين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. شايفين بقى أنا كده نزلت بالبصلة بتاعتي، ونزلت بشوية الخضرة، وطبعا ونزلت بالثوم، وبدأت ان انا انزل شوية شوية كده بالفول بتاعي كده، عشان خاطر اعرف اضرب الحاجات دي كلها في الخلاط كده بالراحة. وطبعا نص كوباية المية دي لازم كده في اول ضربة معانا، علشان خاطر ايه يبقى كويس معانا في الضرب زي ما انتوا شايفين. هبدأ كده. طبعا كنت بصور بإيد واحدة، وكنت مخيولة خالص عايزة أنجز عشان الغدا وكده، فحبيت إن أنا أصور بسرعة بإيد واحدة كده. حطيت كل حاجة في الخلاط، ونزلت بنص كوباية مية، وبدأت إن أنا أضرب كده في الخلاط بتاعي واحدة واحدة كده لغاية ما بقى زي الكريمة. والله يا جماعة بصوا حاجة جميلة جدا. كنت الأول بقعد أعمله بالمفرمة بتاعة المفرمة بتاعة اللحمة اللي هي اليدوي دي. كنت بقعد أفرم كده كل الحاجات دي، وما بيطلعش حلو زي الحركة بتاعة الخلاط. عايزة أقول لكم زي ما انتوا شايفين كده، بحط نص كوباية المية دي بس أول مرة، وبعد كده بصفيه في مصفى ضيقة جدا. هوريكم دلوقتي تشوفوا دلوقتي معايا. طبعا هنا كنت لسه بضربه كده، لازم اضربه ضرب جامد كده، وانزل اللي فوق تحت، وابدا بالمعلقه كده اقلب فيه لغايه ما يبقى عامل زي الكريمه كده. بدات في مصفى زي ما انتوا شايفين كده انزل بالحاجات اللي انا ضربتها في الخلاط. شايفين بصوا كريمي، والله كريمي. بصراحة كنت بعملها في الكبة او في المكنة اللي هي بتاعة اللحمة، والله كانت بتطلع مخرزة، ما كانتش بتطلع ناعمة وحلوة كده. بدأت ان انا اخد المية بقى اللي هتنزل منها، العصارة اللي هتنزل منها طبعا فيها خضرة وفيها توم وفيها كل حاجة. وبدأت ان انا انزل بالدفعة التانية، يعني الشوية التانيين اللي هعمل انا طبعا. كانت الكمية نص كيلو مع البصل والحاجات دي كلها كانت كتير. بدأت ان انا انزل بقى كده شوية شوية عشان ما يبقاش الخلاط بتاعي كتير يعني فيه، واعرف اضربه كده كويس في الخلاط. بدأت ان انا انزل بالشوية التانيين واحدة واحدة كده يا جماعة، لغاية ما يطلع معاكي حلو زي ما هتشوفيه بايديكي كده. وطبعا لازم تقلبيه، يعني كل ما تبطلي الخلاط مرة كده لازم تقلبيه بالمعلقة لغاية ما تلاقيك اللي فوق جه تحت واللي تحت جه فوق، لغاية ما يتجانس مع بعض. والمية طبعا اللي طلعت ديت بضيفها تاني مع شوية مية كمان صغيرين جدا، عشان افك بس الايه. شايفين دي بقى المية اللي طلعت من اول دور.
ممكن اضيف شويه ميه كمان صغيرين علشان خاطر ايه، شايفين؟ ضفت شوية مية كمان يا جماعة علشان خاطر اعرف اضربها في الخلاط. وهنا بقى بعد ما صفى كده وبقى بالشكل اللي انتوا شايفينه دوت، حبيت ان انا اعمل معاكم طبعا اول حاجة كده حبيت اعملها معاكم عشان نجرب معاكم الطريقة بتاعتنا والوصفة بتاعتنا الجميلة. قلت اما اقلي شوية طعمية كده عشان نفطر بيهم. وطبعا حطيت بقى ايه، طبعا مش هحط عليها بيضة ولا هحط عليها اي حاجة. نزلت بشوية شطة وشوية كمون وشوية ملح، ونزلت بالحاجات البهارات بتاعتي بهرت. وطبعا ما تنسوش حبة الكربونات دوت عشان هو اللي بيخلي الطعمية بتاعتك منفوشة كده وجميلة. بدأت ان انا بالمعلقة كده زي ما انتوا شايفين ابدأ اقلب فيها جامد كده والفها حلو كده علشان تطلع معايا حلوة. ومعلش كنت مصوره المقطع بقى وانا حاطه الزيت على النار وطبعا هقلي كده لسه اول حاجه معاكم، والمقطع دوت اتمسح معايا غصب عني. زي ما انتم شايفين كده لازم تقلبيها كده قبل ما تنزلي في الزيت، لازم تقلبيها تقليبه حلوه كده وتشكليها بقى. عايزه تشكليها صوابع شكليها، عايزه تشكليها طعمية كده مدوره زي اللي انت بتشتريها من بره. بصراحه كان طعمها جميل جميل جميل، وحاجه موجوده في البيت ما مش مكلفه يعني، هتعمليها في ثواني وتعمليها للفطار لاولادك وتبقى حاجتك جنب منك. هنا بقى زي ما انتم شايفين كده الصوره معاكم واضحه جدا يا جماعه. بدأت ان انا احمر طبعا، وبدأ الشكل معايا الجميل دوت زي ما انتم شايفين. جوزي طبعا بيحبها نشفانة شوية كده، كان عايزني انشفها خالص. وهنا بقى خلاص الفول بتاعي استوى كده، وزي ما انتم شايفين كان لونه احمر جدا. وادي الطعمية بتاعت البيت الجميلة. هبدأ بقى طبعا افرزها في الاكياس بتاعتي كده، واحط بقى كل كيس على قد الكمية اللي انا هطلعها، واعملها كل ما عاوز اطلع كيس احمر منها طعميه كده سخنه وجميله كده. وطبعا ما تنسوش بقى حبه السمسم الجمال بتوعنا كده اللي بيتحط على وش الطعميه في رمضان، حاجه كده جميله بسم الله ما شاء الله. يا رب وصفتنا تعجبكم كده ويكون الفيديو خفيف على قلبكم. وهنا بقى يا جماعه كنت بحط كل كيس فيه كبشتين كده. وطبعا بصراحة ما خدتش مني وقت ولا الفول خد مني وقت يعني، هو اخد مني ساعتين كده على النار، على نار هادية خالص لغاية ما استوى بقى عامل زي الحباية، عاملة زي الكريمي ولونه حلو. وطبعا من الطماطم والعدس بتاعي برضو وبيخليه حلو قوي. وحاجتك بقى موجودة عندك في الفريزر، منين ما تحبي تطلعي كيس كده وتعملي لولادك وتفطري او تتسحري بقى. كل سنة وانتم طيبين، خلاص اهوت رمضان جاي يجري. اللهم بلغنا رمضان. اتمنى يا رب ان الوصفة بتاعتي دي تعجبكم ويكون الفيديو خفيف على قلبكم. وما تنسوش بقى تشتركوا في قناتي وتفعلوا الجرس علشان يوصل لكم اشعار بالفيديوهات بتاعتنا ان شاء الله. أسيبكم بقى في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنت معكم يوميات أم صلاح 2021. مع السلامة.